السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة وصفة أسمر. هذا فيديو مش الوصفة ولا حاجة، هذا فيديو كنت بارطاجيته من قبل. أول فيديو اللي كنت بارطاجيته ولا نشرته على قناتي وصفة أسمر بعد مرور سنة من وجود هذه القناة المتواضعة البسيطة، قناة الزوالي، قناة دائما نسميها قناة الزوالي على خاطر دائما نقدم فيها وصفات تكون بسيطة اللي يقدروا لها الجميع، ونحاول نبسط بأكثر ما يمكن على الوصفة نتاعي باش يعني يقدروا لها كل الطبقات. وان شاء الله تخلوا لي تعليقاتكم وتقولوا لي واش رايكم في القناة بكل صراحة ومصداقيه، واش الشيء اللي ما عجبكمش فيها باش نعاود نبدلوا ولا نغيروا في النمط نتاع هذه القناة. شكرا.